خدت ده وقتنا يا صابر. اللي عملته فيه مش هيعدي بالسهل. الحرب اللي بدأت دي يا الله ما حدش هيقدر يوقفها. قدام قزح بيخرجوا دلوقتي واحد ورا التاني. مش هتقدر تقف قصادهم يا صابر. لما بدخل حياة أي حد بدمرها، بخليه يتمنى الموت. مش هتقدر يا صابر. وطول ما أنت مكمل هيفضل الموت مكمل. وحشتني يا صابر. احنا بينا طار قديم لسه مخلص. بقيت حاسس ان انا عايش في غربة وسط اهلي. كلهم هيبقوا في صفي. الدور جاي علينا واحد ورا التاني. ده صابر ده سبب موت كل اللي حواليه. انا خايف على نفسي منه. انا جوه هقولهم. واخرتها يا صابر. النهاية مش سهلة كده يا صابر. انت جاي لك خير كتير جوه يا صابر. مش عارف توصل للورث. ايه الورث ده؟ هو سلاحك وجيشك من تصنيع واللي معاه. الحاجات اللي بتظهر لك دي كلها رسائل ليك انت بس. انت مش بتحارب صابر المداح، انت بتحارب دين وعقيده. سرنا زوارا مدد يا رب.